تخليتي عن ميراني عزيزي خانم، وأنا تخليت عنك عزيزي خانم. الحب يلي كان بقلبي تجاهك للأسف أنت قتلتيه بنفسك، ودمرتي كل مشاعري وإخلاصي الكبير تجاهك. هلأ انتهى كل شيء، وإذا بيهمك تعرفي ميران لساته عايش. هو عايش؟ إيه يا أخي ميران عايش. ألف الحمد لله. من بكرة الصبح أنا رايح أتنازل عن كل الأملاك والأموال يلي باسمي، ومن بعد هلأ أنا وأمي ما عاد نخدمك ولا حتى نشتغل عندك. يمكن نحن ولا شيء قدام يلي خسرتيه، بس مشان تعرفي انت خسرتينا كمان يا عزيزي أصلان. جهزي حالك أمي، رح نترك القصر هالليلة. فرات، أنا شو؟ انت شو يا أمي؟ سوي لي قهوة بسرعة. أمي انت شو اللي عم تقوليه؟ بعد كل عمايل هالمرة والشغلات يلي ساوتها فينا انت مصرة انه بدك تضلي عندها؟ استني أمي، أنا ابنك ومن لحمك ودمك. معقول ما في أي قيمة لكلامي قدام اللي بتقوله عزيزي أصلان؟ يا أسفي عليك. مشانك يا روحي، مشان تضل عايش يا فرات. حطيها هون. ليش رجعت لهون؟ ميران جاوبني. هذا الطريق بيوصل لبيت أصلاً. شبك لسه قبل شوي رجعنا من الموت وتجاوزنا خطر كبير، وبعدين مو انت اعطيتني وعد انك ما عاد تزيد حالك بالخطر؟ ميران انا بترجاك ارجع. ميران كنا بقارص مبسوطين، كنا بعاد عن كل هالمشاكل، بعاد عن الانتقام وعن ريان وعن عصبيتنا وكرهنا لبعض. بس كل الأشخاص يلي بحبهم صاروا بالجنة، كلهم بالجنة. ميران، إليف، أخي، هون هون ما ضل أي شي غير الكره والغضب وهالجحيم يلي عزيزة أصلاً شافت إنه بيليق فينا. أنا ما عاد بدي أعيش هون بعد اليوم أبداً.